عارف انا الحزن عامل فيا ايه؟ بقى لي ليلتين ما بسمعش غير اغاني الفراق. ايه ده؟ ايه؟ تحط مكياج؟ مكياج منين؟ اذا بتقول لك اسمع اغاني فراق وحزن منين هيجي المكياج؟ يا عم الحزن في القلب يابا يابا، ثواني بس عشان بتقول فراق. ربنا ما يجيب فراق يا رب. بقينا لوحدنا. بقينا لوحدنا ايه؟ احنا في البلكونه، ابويا يخش علينا. وبعدين ايه؟ انت فاكرها دخله؟ دي حيالله قرايه فاتحه. طب وقرايه الفاتحه دي شويه؟ انت خلاص بقيتي على عتبه ذمتي وفاضل لك زقه. والفاتحه دي اقل ما فيها ثلاث بوسات. ما تزعلنيش منك يا سريه. في ايه يا جدعان؟ وانا كل ما اقول لحد هات بوسه يزعل. حد مين؟ اتوحدت. يا بنت بهزر معاكي. بهزر معاكي. ايوه اعدل كده. بس بامانه. ايه رايك في النمره اللي انا عملتها؟ جدع، كنت عارفه ان انت كده لما تعرف ان في راجل تاني هتتنحرر ومش هتسيبني اروح لحد غيرك. لو ذنبه ايه الراجل التاني؟ يعني ايه؟ يا بنت بهزر بقى. أي بهزر شعري. مالك فكي فيه ايه؟ شعري شعري. الف مبروك يا عم زايد. بقول لك ايه من الاحترام؟ انتوا هتاخدوني في دوكه؟ احنا لسه ما اتفقناش على حاجه. نتفق على ايه يا سيد؟ ده احنا حيالله ربط كلام. هو احنا شايفنا بنكتب القايمه؟ البنت بنتي وبنشتري لها راجل وزين الرجال. العسل النحل العسل النحل وخدته على ستري ونزلنا تحلي. العسل النحل العسل النحل وخدته على حجري ونزلنا تحلي. العسل النحل العسل We'll be right back.
النبي دلوقتي فورتيكا بالرقص مخبيه المواد دي فين؟ اول واحد بالسله واحنا فاضيين. وازاي ترقصي كده قدام الناس؟ ناس من دمك. على امي دي سهله، امي مش هتسيبني لما نروح. طب يعني هي يومك يا اخويا كانت بطلت رقص؟ امي عايزه تفرح يا فاتن. طب ما انا كمان عايزه افرح، نفسي افرح. ماشي خلاص، بس انتي بامانه يعني؟ لا انا عامله دايتي. لا انا ماليش في الحمام المشوي، انا عايزك تاكلي كده وتربربي، تكسفنيش قدام الناس. وانتي ساعه ما كنا قدام النيابه قلتي ايه؟ ساعه ما قلت شغلك كوافيرات والبنت دي ناشفه والشغل ده. اه قلت لك لبسني ومشيني على السجاده الحمراء. عسل وربنا عسل. ايقونه ايقونه يا بنت والطموح حلو. بكره تفرج يا فاتن، بكره تفرج وربنا يرزقنا ويكرمنا بفلوس حلوه، ساعتها والله ما استخسر فيكي، هلبسك احسن لبس واوديكي الاحلى كوافرات في البلد، وهخلي الدنيا دي كلها بتخدم عليك وتحت رجلك، وهتبقي احسن الناس. بس قول يا رب. يا رب نتلم انا وانت في بيت واحد، وخلف منك ثلاث عيال ولدين وبنت، وكل يوم يعدي علينا يبقى احسن من اليوم اللي قبله. الحلو في الاخر يا فاتن، اللي زينا الدنيا بتحوش له الفرح وتشيل له الرزق، بس احنا ما نبطلش نعافر ونزق فيها لحد ما تقوم وتدور وتطلع على الرابع، والغايب ملوش نايم، والنايم ايه؟ يغطي وشه. بحبك يا سريه ونفسي اتجوزك بعد بكره. طب ما نخليها بعد النهارده يا اخويا. طب ما يلا هو بايدي. طب انا كنت عايز اطلب منك طلب، بس ما تزعليش. تزعليش. عايز ايه؟ عايز تصبيره. احنا الفرحه اللي جايه يا بنت، انت اللي باقي في عمري وايامي، هتبقي مراتي وام عيالي اللي أساميهم مكتوبة عند ربنا، على قصة حب سرية وفاتن. شفت جبت لك ايه؟ يلا. انت رجلي وانت الحب والموب. انا الحب والموب والايه؟ الحب والمب والايه؟ والاسد والدب. خبطي. عاشق. فاكره دي؟ بحبك يا فاتن وربنا بحبك. حلوه دي. ما انا عارف انك منمراها من ساعه ما دخلت، انا فاهم. اتفضلي. بقول لك يا فاتن، هو بما ان احنا يعني هنتجوز يعني وكده، مفيش قطه؟ بس يا سريه، بص يا تصبيره، بس يا سريه ما تزعلنيش منك. تصبيره هتزعلني منك تاني. يوه يا جدعان، هو البوس بيزعل ليه؟ مش فاهم انا، انا هنجيب عيال ازاي من غير بوس؟ طيب معرفش، شوف بقى انت هتجيبهم ازاي. بحبك وربنا، نكتفي بحضن الراقي البريء ده.